اللي برا لا اللي برا. هذا وزير للمرافق. اوكي خش يمه خش ابويا خش ابويا. بس ناعم ناعم بس لا تضيعهم. اللي برا يلا كرين يلا كرين يلا كرين. استعجلت على الكريم كان. يلا كرين. لا موسى حيقفل الباب. اطلع عاوت يا ايهاب. نعم. حيقفل الباب يا موسى. اسحب احمد شويه بس. منول سريع يا موسى. خذ لقطه للفرقه. وسع. ملك. يلا 7 الملك. لا بسرعه. فوكس. بس. حلو. كرين. ما تعتمد على الكريم كثير. ساعة حلوة. ايوه. لقطه للفرقه واسعه. يا نقطع عليك روح للفرقة. يلا روح. يلا يا سلام السعد الفرقة حرس. ايوه روح يسار يا حلو. يا سلام روح معهم. اوكي يا بين الفرقة العسكرية معك. بين قبل ما 9 ستاند باي. يلا ستاند باي 9. حلو 9 هوا. يلا موسى اضبط لك كده يا موسى. عندك 7 خليك كذا. ايوه روح ايوه بس كذا 7 هوا. حلو 9 حلو